شوفوا معايا البنات النتيجة النهائية تاع الحريره تلمسان كي جات، الله الله عليها، مع هذاك القزبر راه طالق ريحته ما شاء الله. اليوم غادي ندير معكم الحريره التلمسانيه بالمقادير تاعها راها باينة. ديروا معايا البنات، نبداو بسم الله. نبدا معكم بالمقادير. عندي زوج حبات بصل، ها هما زوج حبات بصل، عندي ثلاث حبات طوماطيش، وعندي زوج حبات زروديه، ها هما زوج حبات زروديه، وعندي جناح تاع الدجاج، ها هما كانوا عندي هنايا، وعندي ربطه تاع قزبر، ها هي كان عندي في ال congélateur، ها هو جبتها ربطه تاع قزبر، القزبر هذاك المنور البنات اللي فيه نوار. وعندي les épices تاوعي البنات، عندي عود قرفه، عندي مغرف فلفله كحلة، مغرف كركم، مغرف فلفل احمر، مغرف سكينجبير، مغرف كروية، وعندي راس الحانوت، وعندي عود قرفه و jambon ما نساوهش، وعندي شوية تاع زعفران ورشه ملح البنات، ونديروا مغرف صغيرة تاع الملح. نبداو البنات، نبداو على الغاز تاعنا، نبداو على الغاز تاعنا، نجيبو المغرف تاع الحطب تاعنا. ها هو البنات بدينا على الغاز، رانا درنا فيه الزيت، نجيبو البصله تاعنا ها هي، نديروها تتقلى. شوفوا البنات نديرو البصله تاعنا تتقلى. ها هي نديروها تتقلى مليح، ها هي البصله تاعنا، ها هي. من بعد نزيدو لها الزروديه، ها هي الزروديه، نخليهم يتقلاو مع بعض. يتقلاو مليح البنات. ها يتقلاو مليح، نبقاو نحركو البنات باش ما تلصقناش، نحرك الماء. نجيبو الجناح تاعنا، ها هما البنات، بحال اللي عندكم البنات ديروه. كنديرو الجناح تاع الدجاج درتهم، نبقاو نخلطو البنات كما راكم تشوفوهم. نجيب مغرف، ها هي مغرف تاع ملح، شوفوا البنات ها هي هنايا رانا نحركو. ها نزيدو مغرف كبيرة، ها هي مغرف كبيرة تاع طماطيش تاع القوطي، ونقليوها معاهم. قلنا البنات تاعها نخليوها البنات، نديرو مغرف طماطيش تاع القوطي نخليوها تتقلى مليح باش تطلق لنا البنه. ها هي نعاود نزيدو طماطيش تاع الحبة، ها هي 3 حبات، ونخلطو. اللي تتقلى لنا البنات. هذيك الربطه تاع قزبر، ها هي، ها هي تاع القزبر. ها لكم البنات كيش يكون داير القزبر، شوفوا يكون هذا هكا، شوفوا هذا هو القزبر اللي يجي شباب في الحريره البنات، ديروه، هذا هو القزبر اللي يطلق بنا شابه في الحريره. القزبر نخليوها ها هي البنات، هاي نخليوها تطلق لنا. طماطيش الماء تاعها وكاع الخضرة تاعنا كي تقلت لقينا الماء تاعها. شو نقلعوا عليها غير هكا شوية دقيقة، غير هكا شوية، ما نساوش عليها البنات، غير هكا شوية. نعاود نوليو نبقاو مع التحريك المستمر البنات، نبقاو نحركوه، نعاود نولي لكم البنات. شوفوا البنات، ها هي هنا بديت الخضرة تاعنا بدات تطلق لنا في الماء. ها هي هنايا نزيدو les épices تاعنا، ها هما les épices، نديرو عود قرفه، وها هي عندنا مغرف فلفله كحلة، نعاود لكم les épices البنات، وعندنا مغرف سكينجبير، مغرف كروية، عندنا مغرف فلفل احمر، ومغرف كركم، وشوية زعفران، وعندنا راس الحانوت. نخلطوهم باش يتقلاو لنا، يطيبوا لنا غير البنه البنات، يطيبوا لنا البنه مع هاد الخضرة. نديروا عليهم الماء السخون، الماء يغلي، الماء déjà يكون عندنا سخون. déjà انا واحد المرة راني نحمي في الماء كما راكم تشوفوا به. نخلطو مليح هاد الخضرة تاعنا باش les épices يطلقوا البنه تاعهم القزبر. ها هي ها هو البنات هنايا، ها نزيدو الماء حامي، الماء سخون، نزيدوه منا غير في القلب، في الطرف منا البنات نزيدوه هاكا. نزيد لها شوية ماء سخون البنات. نخليوها غير تدير الغليه تاعها، كي تبدا تغلي نبلعو عليها، نخليوها تصفر 15 دقيقة البنات. قبل ما دايرين لا حمص لا والو، رانا دايرين غير خضرة وجناح تاع الدجاج، ماشي حاجة اللي باش ترفد لنا الوقت. 15 minutes عاود نطفيو عليها البنات باش نعاود نولي لكم ان شاء الله. راكم تشوفوا هنا البنات، ها هي من بعد ما طابت لنا الحريره نجبدو كاع هذاك القزبر تاعنا. باش نجيب غير المغرف، شوفوا ها هو القزبر تاعنا. ها هو تاع قرفه. كما كتشوفوا البنات قلعت القزبر كاع هذاك والعود تاع القرفه والدجاج تاعنا، نقلعوه ونخليوه على جهة منا. نجيبو ال mixeur تاعنا، ها هو نطحنها البنات، نعاود باش ما نديرلكمش الحس، نطحنها نكملها نعاود. شوفوا البنات من بعد ما طحنت الخضرة تاعي، ها هي الخضرة تاعي طحنتها، نجيب هنايا ندير غرفيه تاع ماء، ونزيد ندير معاها مغرف نتاع الحريره تاعنا هذه هنايا، مغرف كيما هكا. ونجيب ها كيما راكم تشوفوا هنايا، ها وندي 4 مغارف تاع فرينه، هذا زوج، معليش نكتفي ب3 مغارف تاع فرينه. وندي ها هي نص مغرف كبيرة تاع كروية، وراها عندي نزيد لها مغرف تاع طوماطيش تاع القوطي، وندير حبه جامبو. ها راكو عاقلين البنات، شوفوا شا درت غرفيه تاع ماء، ودرت مغرف منا تاع الحريره الخضرة تاعنا اللي كانت مطحونه، ودرت 3 مغارف تاع فرينه، ونص مغرف تاع كروية، ومغرف تاع طوماطيش، ودرت وحده جامبو، وندير شوية تاع ليم. نديروهم ميكسر مليح. نمشيو نديو الكيكوطه تاعنا نديروها فوق الغاز. كي تبدا شوية غير تسخن شوية نبقاو نضيفو هذاك الفارينه تاعنا وهذاك اللي درناه على جهة. دوك نعاود نمشي ندير الكيكوطه تاعي في الغاز، نعاود نوليو البنات. هيا البنات، من بعد ما درناها فوق الغاز نجيبو ربطه تاع القزبر تاعنا، ها هي. نزيدو لها ربطه تاع القزبر، معليش كدا شو غادي نطارك، نعاود نقلعهم مع التالي، من بعد نقلعهم. ها شوفوا البنات، ها هي، ها هو. شوفوا البنات، هاد تبقاو ديروا هكا بالمغرف، تقلعوا كاع هاد كيما ندير انايا هاد القناة كيما هكا. ها هي الحريره تاعنا، دوك نديرها لكم في الغرفيه وتشوفوها. القزبر صح دوك نقلعه من بعد البنات. ها داك نحل القزبر، معليش هذه هي. دوك نولي نديرها لكم في الغرفيه وتشوفوا الحريره تاعنا البنات. شوفوا معايا البنات النتيجة النهائية تاع الحريره التلمسان كي جات، الله الله عليها، مع هذاك القزبر راه طالق ريحته ما شاء الله. زدت درت معها حبيبه تاع بوراك بالسكالوب والبصله، حاجة normale simple، حشو كشو ما يكون عندكم البنات. انا مهم اللي يهمني اليوم درت معكم الحريره تاع تلمسان، ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة البنات. وماذا بكم تخليو لي commentaire لو كان غير نقطة باش نقرا les commentaires تاعكم. خليتكم بخير، مع السلامة، bye bye البنات.